مرحبا. بيلعب بقلبك، شرفك بينباع بالليرة، لا باليورو ولا بالدولار. هيدا وجهي، هيدا منخاري. اللي بعده. قلت لها يا ولية عيب، يا ولية عيب. رح شيل بلوزتي وفرجيكم صدري. طبعا لا، ما بتعرفي تعمل شيء، ولا BG ولا hard fuck ولا شيء، بس شاطرة ببزازك تمسكيهم. شكرا لك سيدة مريم نور، حدثتنا من بيروت.